Donc السلام عليكم شباب. اليوم ان شاء الله عندي واحد la panne، تنطلعوا المكانه، تيطيح لنا واحد ال fusible. هاد ال fusible هذا عنده علاقة بهاد la machine هذا. جيت حليت la machine، حليت ال prise ديال la machine. Déjà عندي واحد شوية ديال الكحوليه هي هنايا، وعندي هذا ديال ال mise à terre تيبوجي، تيتحرك، يعني ماشي يقدر احتمال ديال انه تيقيس مع واحد ال neutre هنايا في هاد البلاصة هادي ما بين هنايا وهنايا. انا طاح لي فيه الشك، ما نهضرش على ال mise à terre بعدا ديال la clim، ما نهضرش عليها. اللي طاح لي الشك هو هذا الخيط هذا. هذا سلك ديال النشير ديال ال galvanisé. جا المعلم برونشاه، فين برونشاه؟ مع ال mise à terre. السلك ديال النشير هذا galvanisé برونشاه مع mise à terre، ودار واحد البلاصة هنا نطلعوا عليها. فين هي؟ نوريها لكم. Voilà، جينا هنا، السلك ها هو دايز من هنا، البلاصة اللي كنا فيها، ها هو دايز من هنا، جاي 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 وخاشيه هنا وسط هاد ال PVC هذا. ها ماشي خاشيه وسط هاد ال PVC هذا. علاش دارو هنا؟ انا بعدا كاين والله ما عرفت. هانتوما السلك راه قاصح، السلك ديال النشير galvanisé. اللي عنده الجواب الدراري جاوبني عافاك، انا راه bloqué، تبلوكيت.